كيف كانت فترة طفولتي بالعراق؟ اليوم راح نسولف عن طفولتي ونرجع بالذكريات زمان، فخليكم ويانا واستمتعوا بهاي الحلقة. ليتس جو. وهذا الشيء حيكون سلسلة جديدة بالقناة وحيكون اسم البرنامج سوالفي. فعلى ما يوصل هذا الفيديو للجميع لا تنسى تسوي لنا لايك وتسوي لنا تعليق حلو وخلينا نبدأ. ليتس جو. طفولتي بالعراق شلون كانت؟ الناس اللي ما تعرف أنا عشت بالعراق 8 سنوات ونص. بشكل عام الطفل العراقي والعراقيين اللي عاشوا هناك خاصة فترة الحروب مرينا فترات كلش صعبة، فترات الطفل مو من السهل انه يمر بيها، مو من السهل انه تعيش هاي الشغلات اللي احنا عشناها خاصة العراقيين. الطفل العراقي واللي مرت بحياته حروب عديدة وأيام أبد ما راح نقدر ننساها. مرينا بأوقات صعبة كلش، أحداث مو أي طفل يقدر يعيشها، مو أي طفل يقدر يتجاوز الأحداث وإنه تظل دائما بعقله ويمارس حياته يعني كإنسان عادي، لأن إحنا مرينا بأحداث كلش صعبة. تعتبر حرب العراق من 2003 إلى عام 2011 بعد الغزو الأمريكي من ضمن الحروب الأكثر تكلفة في العالم، وتأتي بالمركز الثاني عالميا بتكلفة 1.01 تريليون دولار. تاريخ 10/6/1997 اجيت على الدنيا. يا هلا يا مرحبا، بافيان اجى على الدنيا. كنا نعيش في بغداد الكرادة، مقابيل قصر الجمهوري في أبو نواس، عمارة الأنباري. خليني نبدي بهاي المعلومة. طبعا الكهرباء بهذاك الوقت قبل ما أجي للدنيا كانت ما تنطفي، خاصة بهاي المنطقة اللي كنا نعيش بيها. يابا شو بس اجيت على الدنيا صار يابا الكهرباء بعد ورا يمكن اسبوع 10 ايام قامت تنطفي. فقر عمي فقر. الكهرباء دائما تيجي وتروح بالعراق عامة، فخاصة في هذا المكان ما كانت تروح، ولكن بس اجى بافيان على الدنيا اشوف الكهرباء قطعت مو صوشي. وياي صور بصراحة لما كنت صغير، كان عمري هنا 8 ايام وهنا شهر ونص. اكو شغلات هواي مدى اذكرها قبل سقوط بغداد، فسألت الوالد والوالدة الحمد لله ساعدوني انه اذكر شغلات واكتب شغلات ثانية. كنت بالبيت انا مدلل لما تنطفي الكهرباء الوالد يشيلني يروح يمين ويسار يهفي منا، فالعيال كانوا يعتنون بي كل شوية. بس شنو انا كنت كلش ضعيف، يا بش قد ضعيف كنت لدرجة انه حتى جيرانه كان وحده تصيح لي ليش اتذكر عصعوص مهلس بافيان عصعوص مهلس. كلش كنت ضعيف مع ان العائله ما كانوا ابد يخسرون وياي بالاكل، بس انا هي طبيعتي كنت بس اكل بسكت نيدو وشكر صمون يابس، هاي كان اكلي بس هذا. ما كان عندي ويس انه اكل، ما عندي كان نفس، طبيعتي هي كانت. حتى الناس اللي تشوفوا فيديوهاتي قديمه عن الجيم، لما اسوي الفيديو عن الجيم شلون تحول جسمي، فراح تشوف قد كان ضعيف. حتى لما جيت لسوي كان ضعيف. دا اتذكر لي هسه عمارتنا الانباري كبيره 3 طوابق بيها تقريبا بال70 شقه. نطلع بالممر انا واصدقائي، صديقي عبد الله، كان عندي اصدقاء ثاني ما اتذكر اسمائهم بالضبط. كنا نلعب ختيلان، كنا نلعب قالبولا برتقاله، هاي اللعبات اللي تعرفوها قبل. ما كان عندنا طبعا ايفون، ما كان عندنا الانترنت، فاللي الناس الطيبه من التسعينات اواخر التسعينات راح يعرفون شنو قصدي. بهذاك الوقت كانت غير، مو مثل هسه. احنا لما كنا صغار كنا نقضي وقت كلش حلو سويا، نلعب نتعارك. بس انا كنت الشخص اللي كلش هادئ، كنت كلش عاقل، يعني ما اسوي مشاكل، مو ابو اللي يحرق الدنيا يصمت الدنيا، لا كنت كلش هادئ وكلش خلوق واقعد هيجي كيوت. هاي كان طبيعتي. كنت كلش احب العاب السيارات، طبعا اكيد ولد كان واحد يعطي له سيارات هديه، فكان واحد يتعود على هذا الشيء. وكان عندي حب لهوايه الرسم، طبعا كنت ارسم كلش هوايه اشياء عديده، ارسم منظر بحر، بيت. كنت اتذكر دائما ارسم مثل بيت وسياره دائما نفس المنظر، بس كنت احب هذا الشيء. كان هاي مثل هوايه مثل شغفي قبل لما كنت صغير كلش. ما كان عندي كثير اصدقاء بصراحه، ولكن هاي المجموعه اللي كنت انا وياهم كنا نتونس كلش. حتى اذا اتذكر جتي فتره مال كتاكيد، اشترينا كتاكيد وهاي، ودائما كان مثل اكو ترندينج، يعني شغلات ترند، كتكوت مال تعاب وهالشغلات الى اخره. فهاي كان مثل طفولتي
البسيطة قبل سقوط بغداد. لما قامت تجي فترة السقوط هنا تغير كل شيء. هنا الحياة انقلبت 180 درجة. لما وصلنا لهذا الشيء، وصلنا لفترة سقوط بغداد، وراح أشرح لكم شنو اللي مرينا بيه، واللي هواية أطفال وهواية ناس صغار الكبار مرينا بهاي الفترة الصعبة كلش، خاصة كطفل إن تعيش بهاي الفترة. يعني لي هسه والله لي هسه أتذكر شغلات كلش هواية من فترة السقوط بغداد، وحتى فترة ورا السقوط، يعني لدرجة إنه أكو لحظات يعني لي هسه أقدر أشوفها قدامي، ومدى بالغ يعني أكو لحظات لي هسه أقدر أشوفها قدامي. ليلة سقوط بغداد وقبل السقوط شلون كنا نعيش. نعود للذاكرة قبل سقوط بغداد ب4 أيام. طبعا الوالد تصرف وعلى مود يحمي العائلة، قلنا لازم ننتقل من بغداد، لازم نترك بغداد لأن حيصير هاي الكارثة. انتقلنا من بغداد إلى التلكيف. بهذاك الوقت الكيف كانت فيها أمان. ليش أتذكر كنا بالباصات، أخذنا باصات، وصلنا بالليل، أخذت تقريبا 6 ساعات طريق، وصلنا بالليل كان ظلام تام. لما وصلنا ما كنا أتذكر كلش ظلمة. طبعا رحنا يم بيت عمي الله يذكره بالخير، فهو رحنا هناك واستقبلنا. لما كنا بالتلكيف فكانت الأمور هادية، كانت الأمور يعني العيشة ماشية هناك أمان. بس كان نقرأ بالأخبار وتجي القصف الأمريكي راح يبدي، راح يدخلون أمريكا للعراق، أمريكا ما باقيها شيء وتدخل العراق. وفعلا صار هذا الشيء ودخلوا العراق. We will bring freedom to others. The security of the world requires disarming Saddam Hussein now. The early stages of military operations. بقينا بالتلكيف مدة 3 أسابيع، ووراها انتقلنا وجهة مالتنا الثانية وهي الموصل. بهذيك الفترة في الموصل أولاد عمامي كلهم تقريبا كانوا موجودين في الموصل، وكنا بيت كلش كبير هناك يم قرايبنا. ورجعنا الموصل عمود بعد وراها نرجع لبغداد لأن الطريق منها كان أسهل. لكن لما صرنا في الموصل أعلن عن سقوط بغداد رسميا. طوقت الدبابات الأمريكية صباح اليوم وهي تتقدم نحو مبنى وزارة الإعلام العراقية وسط العاصمة بغداد، بعد أن شنت الطائرات الأمريكية في الساعات السابقة قصفا جويا مكثفا وعنيفا. سقطت بغداد. It's so hard to say that, man. بغداد سقطت بهاي الفترة ما كنا في الموصل، وراها جتي هاي مال الفترة مال حواسم وبوق ونهب. ومن هذاك اليوم لي هسه العراق مثل ما تشوفوا شو صارت من مأساوات إلى مأساوات أكثر. طبعا أنا كطفل هناك كان اكو شعور غريب. انت يعني واحد ما دا يفتهم ايش دا يصير بالضبط، ولكن كان في هذا الشعور انه اكو شيء غلط دا يصير. يعني انه العراق يروح هيك وامريكان ياخذوه ويحتلوه بهالبساطه. يعني كان شيء غريب والله صراحه. يعني لان انا في هذاك الوقت يعني كنا كاطفال ما كنا نفكر بهالعمق، ما كنا نفكر ايش دا يصير، ليش دا يسوون هيك، ليش الا احنا. فكانت فترة كلش صعبة وكلش انقهرت لما أنا عرفت إنه رسمياً بغداد راحت. لما كنت في الموصل صارت وياي شغلة وممكن كنت راح أروح بيها بصراحة. فاليوم رحنا يم قرايبنا وأنا فجأة قلت يا الله معود خل أطلع، شنو هاي البيتيات، نطلع شوية نفتر بوحدي. أشوف لك طلعت دا أمشي والله لي أتذكرها. شو مشيت قلت لا يا الله وين البيت، دا أشوف يمين يسار هاي ما دا أعرف. قلت لا يا الله ضحت هاي خلاص أنا ضحت بعد ما دا أعرف وين بيتنا. أدور هاي. فلقيت شخص هناك يعني شاب شد يطلع عمره من العشرات يمكن. سألته قلت
بالضبط ما اتذكر شلون صار الموقف، بس مثل قال على منو تدور، وينك انت، وين بيتكم؟ قلت له يم فلان هذا البيت. قال هذاك وينك. والله يعني تخيل لو كان انسان ثاني وحاقد هاي يمكن كانوا يخطفوني، كانوا يقدرون خاصة بهاي الفترة الأزمة هاي الحرجة اللي احنا نمر بيها، كان اكو خطف ونهب وكل شيء. بس هذا كان شخص سوى الخير. رجعنا للبيت سالمين ما بينا شيء، وكان اكو همين قس هناك، واكو ذكرى لي هسه لهذا اليوم اذكرها، واللي كلش امتن بيها واعتزل هذا الشيء، لان يمكن في ذاك اليوم انا كنت حكون بغير مكان. فالقس اعطاني صليب. طبعا مو هذا الصليب نفسه بالضبط، ولكن كان صليب همينه من خشب، شيء كلش بسيط. فهاي الذكرى وهاي الهدية يعني اياها هذا القس، هي تذكرني بهذا الموقف اللي صار بيه، هي انه اشكر الرب انه ما صار بيه شيء في ذاك الزمن بهذاك المكان، جاب لي هذا الشخص اللي دلاني على البيت. انا كنت في ذيك الفترة ضعت، يعني قلت خلاص انا ضعت بعد ما راح ندل على البيت. فهذا الصليب دائما البسه، ايش قد ما هو بسيط ولكن يشيل هاي الذكرى، يشيل هذا الشيء دائما موجود وياي. فورا كلها يما صارت احداث في موصل، احداث هوايه صارت في موصل، ولكن تقريبا في اسبوع خلصنا كل شيء. بغداد غزوا الامريكان، احتلال امريكي صار، ورجعنا الى بغداد، وكانت الامور متغيره كلش، الامور مو كانت نفسها. فرجعنا لبغداد لبيتنا حماة الانباري، ولكن الشعور كان مختلف. الامريكان كانوا هناك، وكطفل انت ما تعرف يعني ايش دا يصير، هل هذا شيء جيد هل هذا شيء غير جيد، مثل نضحك علينا على اساس ديمقراطي وهاي الشغلات اللي نعرفها احنا اللي صارت. فعامة الامر كان كلش صعب جدا جدا صعب انه انت كطفل تعيش هالفترة الزمنية بهذاك الوقت في العراق، كان شيء صعب. وخاصة شو صار اصعب ورا سقوط بغداد من ورا 2004 الامور صار صعبة. وعندي سوالف هواية صارت وياي بهاي الفترة المعينة خلال من 2004 الى 2007، كانت فترة كلش صعبة. ورا فترة بدأ العام الدراسي، طبعا الروضة اني ما كنت مسجل بها ابد، ولكن قبل بديت الصف الاول ابتدائي في مدرسة لبنان. وياي الذكرى والشهادة مالتي من صف الأول. تخيل إنه يكون عندك هذا الشيء لي هسه في من عام 2003 2004 الدراسي. شاطر كلش، عشرات، أغلبيتها عشرات، كلها ممتاز ممتاز ممتاز. فنترك هذا الشيء ونترك الأحداث اللي صارت ورا سقوط بغداد. أحداث هواي مرات بيها، أحداث كلش صعبة، أحداث ممكن كنت أفقد بها حياتي لعدة مرات، ونحمد الله شكرا لكل شيء، حنياتنا عايشين وموجودين والحياة مشت كلش بسرعة. فإذا تريدون حبايب نكمل القصة ونكمل نسولف هذا البرنامج سوالفي، راح أتكلم عن دراستي بالعراق شلون كانت، والفترة الصعبة كلش اللي مريت بيها بالعراق هي كانت في هاي الفترة ورا سقوط بغداد. وإذا تريدون تشوفون الحلقة الثانية فنريد تفاعلكم، اعطينا لايك، اكتب لنا كومنت حلو، سوي شير، ولكم في امان الله. وان شاء الله نشوفكم بالحلقة الثانية، بس منو يقرر؟ انتم. نشوفكم بالفيديو الجاي. بيس.